بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إخواني أخواتي، السلام عليكم في أول حلقة من قناتكم الجديدة كونتابيتي بالدارجة. إن شاء الله غادي نشوفوا في هاد لاشين كاع الدروس اللي عندهم علاقة بالتكنيسيان سبيسياليزي اون جيستيون دونتربريز، التكنيسيان كونتابيليتي دونتربريز، كاع الدروس اللي عندهم علاقه بهاد جوج الموديلات. اذا باذن الله غادي نشوفوا كاع الدروس اللي عندهم العلاقه لا بالبرومي اني لا بالدوزيام اني. اذا غنشوفوا كما قلنا غنشوفوا الدروس، نحاول نخدموا لي زيكزيرسيس لي زابليكاسيون، وفي ملي نقربوا الامتحانات غنحاولوا نخدموا لي زي اف ام، نحاولوا نخدموا ان شاء الله لي زيكزام دو باساج دو برومي اني، ونحاولوا ان شاء الله نخدموا لي زيكزام دو فان فورماسيون تاع دوزيام اني. اذا على بركة الله غادي نبداو باول موديل اللي تيكون او كاع زيستا او كاع الناس يبداو به في هاد دو برونش، هو الموديل ديال لا كونطابيليتي جينيرال ولا كونطابيليتي جينيرال لا كونسيبت دو باز. اذا هاد الموديل هو لا باز ديال لا كونطابيليتي، بحيث انه تعرف فيه جميع المعلومات على لا كونطابيلتي جينيرال، تعرف كيفاش تخدم لا كونطابيلتي جينيرال. اذا كما قلت هذا الموديل مهم جدا. اذا الا ما عرفتيش ولا ما فهمتيش هذا الموديل غتلقى المشاكل انك كيفاش تخدم لي زوتر موديل اللي عندهم علاقه بالكونطابيلتي في وقت اخر. اذا بالنسبه للناس اللي اول مره تيقراو لا كونطابيلتي جينيرال، تنفضل انهم يجبدوا ورقه او يديروا واحد الكتاب ويبداو يكتبوا هاد الدروس اللي تندير انا في الفيديو، كتبوهم وما حدنا تنشرحوهم، وما تكتبوا الشرح قدام كل فراز او قدام كل مو ما فهموهاش. اذا عندنا في هذا الموديل عندنا 5 شابيتر غادي نشوفوا باذن الله. اول شابيتر هي لا كونطابيلتي جينيرال اي سون رول. دا غنشوفوا شنو هو لا رول دا كونطابيلتي جينيرال اي ديفينيسيون ديالها، غنشوفوا لو بيلون، غادي نشوفوا كذلك le concept et le principe de la partie double. On trouve les comptes de gestion, comptes de produits et charges. On trouve l'organisation comptable et ses supports. إذن أول حاجة قبل ما نهضروا على la définition de la comptabilité générale et son rôle، خاصنا أول حاجة نفهموا شنو هي l'entreprise، ونشرحوا المفاهيم الأساسية اللي يمكن لنا اننا نخدموا بها من بعد. نشرحوا شنو هو الفورنيسور، شنو هو الكليون، شنو هو العلاقه ديالهم ب لونتربريز، كيفاش انهم تيكونوا بارتنير اما ديريكت اما انديريكت. شي كامل غادي نفهموا ان شاء الله في هذه الحصه. عاد ندوزو نشوفوا شنو هو الديفينيسيون دو لا كونطابيلتي جينيرال اي سون رول. اذا عفوا، اذا عندنا اول حاجه لونتربريز اي لو فلو ايكونوميك. اذا définition de l'entreprise. L'entreprise est un système organisé qui produit ou commercialise des biens ou services destinés à être vendus sur un marché dans le but de réaliser un bénéfice. إذن هاد définition اش بغا يقول لنا؟ بغا يقول لنا ان l'entreprise هي واحد النظام تيتمثل انه اما تيصيب واحد البرودوي ويبيعو، او انه تيشري واحد البرودوي جاهز ويبيع، اي ان عمليه تبادليه مهمه، اي انه تياخذ برودوي اما تياخذو جاهز وتيبيعو تسمى برودوي فيني، او انه تياخذ برودوي وتيصنعو وتيبيعو، او انه تعطينا سيرفيس يبيع سيرفيس بحال لي بنك. اذا كما تنشوفوا هنايا لونتربريز ان سيستيم اورغانيزي، هي واحد النظام او واحد النظام مهيكل او منظم كي برودوي او كوميرسياليزي، اما تصنع او تبيع لي بيان او سيرفيس. لي بيان اي لي برودوي فيزيك، اي لي برودوي يمكن تشابه يمكن تقاسوا. لي سيرفيس انهم لي سيرفيس بحال مثلا لي بنك تعطيك لي سيرفيس ديستيني ان فوندي، اي انهم هاد اما البيان اما السيرفيس تمشي باش يتباعوا sur le marché dans le but de réaliser le bénéfice. من أجل الهدف ديال طبيعة الحال كل شركة هي
تحقيق الارباح. اذا فالهدف او لونتربريز هي واحد النظام تيمثل في ان اما تتبيع واحد البرودوي فيزيك او تبيع السيرفيس من اجل باش تربح ارباح في واحد المارشي. دونك il y a plusieurs activités d'entreprise. كل شركة عندها مجموعة من الأنشطة تتمثلوا في 3 أنشطة. إذن on peut distinguer l'activité industrielle. L'entreprise fabrique ses produits qui sont revendus au stock. Pour cela, il achète des matières premières qui les transforment. Une pâtisserie, une usine de conserve. إذن أول نشاط هو النشاط الصناعي، أي أن شركة تاخذ واحد برودوي أو تصنع واحد البرودوي انطلاقا من المواد الأولية. أن مثلا شركة تدير مثلا الطوابل، أنها تاخذ مثلا الحديد، تاخذ العود وتجمعهم وتعطيني طابلة. إذن فإنها تاخذ لي ماتيغ بروميير اللي كان هو في الأول كان هو العود والحديد، جمعاتهم وعطاتني طابله اللي هي برودوي فيني اللي هي غادي تكوميرسياليزا من بعد، اللي غادي تبيع. اذا فهنا تنسميوها اكتيفيتي اندستريال، ان تاخذ انطلاقا من واحد المواد اوليه تعاود التصنيع ديالها، تعاود ترانسفير ديالها باش تعطيني واحد البرودوي جاهز تيتباع في المارشي. ثانيا هو لاكتيفيتي سيرفيس. لونتربريز برودوي دي بيان immatériels qui n'ont pas de consistance physique, comme le voyage, agence de voyage. Deuxième activité قلنا هي activité service، أي أن لي سيرفيس أن لاكتيفيتي سيرفيس مثلا بحال لي بونك ما عندهمش واحد برودوي غيال، ما عندهمش برودوي فيزيك، أي أن البرودوي اللي تعطيونا في لي بونك مثلا هو لي برودوي immatériels، يعني متيتقاسوش، ما عندهمش واحد الفورم فيزيك. إذا هنا تسميو برودوي أو اكتيفيتي سيرفيس. كوم ليكزومبل اللي عندنا هنا اجونس دو فواياج. إذا فغتمشي نتا عند اجونس دو فواياج باش تاخذ عندهم مثلا تقطع واحد الرحلة مثلا. إذا فهما ما غاديش يعطيوك شي برودوي فيزيك، شي برودوي ملموس، إذا غيعطيوك غير السيرفيس ديالهم. هنا تنسمو اكتيفيتي سيرفيس. تروازيام اكتيفيتي أو اكتيفيتي هي اكتيفيتي كوميرسيال. إذا l'entreprise achète des marchandises et il est revendu en état sans transformation. إذن هنا النشاط التجاري، أي أن الشركة تاخذ أو تشري واحد السلعة وتعاود تبيعها بدون أنها تعاود تصنعها أو تعاود تدخل في التشكيل ديالها. مثلا غناخدو هنا مرجان، أن مرجان تيشري السلعة، مثلا تيشري الدقيق، تيشري الفورس، تيشري العسل، تيشري مجموعة من المواد وتيعاود يبيعها في نفس الحالة ديالها بلا ما أنه يبدلها. فأن تمشي تلقاو أن السكر اللي شراه غير هزو من كوزيمار مثلا وجا حطو عنده وغيبيعو بنفس الطريقة أو نفس الشكل. إذا هنا هذه هي لاكتيفيتي كوميرسيال، أن تناخذ واحد البرودوي بلا ما نعاودو نبدلو فيه وتنبيعوه بنفس الحالة ديالو. إذا ثم الأقسام اللي كاينين في الشركة بحال القسم الإداري، القسم المالية، القسم التجاري، القسم المشتريات. هادشي كلشي أي اش كاين وسط لونتربريز، المكونات ديال لونتربريز، الوظائف اللي كاين وسطها شنو هي. إذن une entreprise est organisée en différentes fonctions dont les principes sont la fonction de direction, la prise de décision. La fonction de direction هي القسم التسييري، أي أنه هو اللي عنده المهام ديال ياخد القرارات أو يحط لي استراتيجي ديال الشركة. أي الشركة شنو هي استراتيجية اللي غادي تاخدها مثلا في هذا العام، تاخذ القرارات ديالو. لا فونكسيون دابروفيزيون وهي قسم المشتريات، هما المسؤولين على لاشا والستوكاج، اي مسؤولين على تيشريو الماتير بروميير مثلا او تيشريو البرودوي اللي غيتبيع الشركه، ومسؤولين على التخزين ديالو. تروازيام فونكسيون لا فونكسيون دو برودكسيون اي لا فابريكاسيون.
لا فونكسيون دو برودكسيون هي الفونكسيون او القسم المسؤول على الانتاجيه، المقسوم على التصنيع، اي انهم تيصايبوا لنا البرودوي، هما المسؤولين على تصنيع البرودوي. لا فونكسيون كوميرسيال، لا فونت الى بوبليسيتي، اي القسم التجاري هو المسؤول على البيع ديال هذاك البرودوي وعلى عمليه الاشهار. و la fonction administrative la gestion comptable financière et gestion personnelle، أي القسم الإداري هما المسؤولين أولا حاجة عندهم تسيير محاسبتي، عندهم المالية، وعندهم تسيير ديال لي بيرسونيل ديال الموظفين، أي أن تيكونوا تسيير موظفين، أي أنهم تيخدموا على مثلا الصالير، تيخدموا على يديكلاري لا سينيسيس، اي حاجه عندها علاقه بالموظفين. سي لي بارتنير دو لونتربريز. اذا في اي شركه على مستوى الارض ميمكنش لا تخدم من راسها، ونقول لكم كيفاش. حيت اي شركه كاينه لابد يكون عندها واحد الشركاء، ماشي بالضروره يكونوا شركاء في راس المال، ولكن يكونوا شركاء بطريقه مباشره او بطريقه غير مباشره. لماذا؟ لان الشركه اللي كانت بوحدها لمن غتشبيه؟ ما كاينش لمن غتشبيه، اذا ما عندهاش لا تخدم، او ان كاينه وما عندهاش منين تجي الماتيريال بروميير ديالها، اذا ما عندهاش تخدم، ما كاينش الغرض منها انها تخدم. اذا فلا بد يكونوا بعض الشركاء او بعض البارتنير اللي تساعدوا الشركه انها ديفلوبي سيت اكتيفيتي، انها تطور من لاكتيفيتي ديالها او من النشاط ديالها. اذا لي برانسيب بارتنير سون، اهم دابا نشوفوا اهم الشركاء اللي عند الشركه. اولا لي فورنيسور. Pour fonctionner, l'entreprise a besoin d'acheter des biens et services à l'autre entreprise ou qu'on appelle fournisseur. إذا باش الشركة أن يمكن لها تخدم وإن يمكن لها تزيد تبيع مثلا في لي برودوي ديالها، خاصها تشري بعض المواد الأولية. مثلا حنا ناخدو مثال تاع سوسيتي عندها اكتيفيتي اندستريال. حنا نبقاو في مثال اللي قلت لكم قبيله ديال واحد الشركه تصيب مثلا لي طابل، خاصها الحديد وخاصها العود. اذا فهاد الشركه خاصها الحديد والعود، اذا ما غتشري، خاص تشري الحديد، خاصها تقلب على شركه تتبيع الحديد، شركه اخرى غتبيع الشركه الاخرى تاخذ عندها الحديد، ها هو جابته. اذا هذيك الشركه الاخرى اللي خدات عندها الحديد فهي الفورنيسور ديال ديك الشركه ديال تصيب الطابلات، ها هو الفورنيسور الاول. اذا وخاصها العود، بغات تقلب على شركه اخرى غتعطيها العود، اذا فديك الشركه اللي غتعطيها العود هي الفورنيسور ديال الشركه ديال الطابلات. اي الفورنيسور هو اللي تيعطينا البرودوي الشركه، اما تعطينا الماتيريال بروميير او تعطينا البرودوي فيني. مثلا قلنا مثال قلت لكم قبيله تاع مرجان تياخذ مثلا السكر من الكوزيمار، اذا فالكوزيمار هي الفورنيسور ديال مرجان من ناحيه السكر. اذا ثاني حاجه لي كليون. Le client peut être une personne physique ou une personne morale. Prend la décision d'acheter un bien ou service. Le client. إذا الكليان راه كنا عارفين شنو هو الكليان. الكليان هو اللي تيشري عندنا السلعة. يعني بالتفسير الدارجي العادي، أي أن الكليان هو اللي تياخذ عندنا السلعة. إذا فالكليان تيتقسم إلى نوعين. كاين لو كليون فيزيك، أي أن شخص عادي بشر هو اللي غيتقدى عندك بسميتو هو، اذا تنقولوا بيرسون فيزيك. وكاين بيرسون مورال، اي ان الشركه هي اللي تقدى عندك، تاخذ السلعه بسميت الشركه. مثلا قلنا ان كوزيمار مثلا تبيع السكر المرجان، فما غتبيعش السكر لشي واحد وسط مرجان اي فلان فلاني، لا غتبيع المرجان اي بيرسون مورال. نتمنى ان نشيكم مفهوم، اي ان الشركه تتبيع البرودوي ديالها لشركه اخرى. لي بيرسونيل هما الموظفين. ils consistent les salariés liés à l'entreprise par un contrat de travail et rémunérés par un salaire. اذا الموظفين عندهم علاقه مع الشركه في واحد الكونتراك ديال الترافاي،
تمثل انهم تياخدوا السالير ديالهم. Quatrième partenaire, l'État. Elle concerne les différentes administrations fiscales et l'organisme social. إذن فالدولة هي شريك أساسي لأي شركة، بحيث أنها تكون أي أنها تمثل تصيب أو تقدم الشركات أول حاجة مثلا لانفراستركتور أي البنية التحتية، تمثل لهم السيرفيس أو تعطيهم لا سيكوريتي. هادو كاملين كيتسماو لي سيرفيس تعطي ليطا لاي شركه. اذا الكونتر بارتي اللي تعطي الشركه للدوله هما لي زامبو الضرائب. اذا فالدوله هي شريك اساسي لاي لونتربريز، وهي شريك بارتنير انديريكت، يعني بطريقه غير مباشره. عندنا لي انستيتيوشن فينانسيير، هي المؤسسات الماليه، مثلا لي بنك. البنك مؤسسه ماليه حيث انها تعطي واحد الكريدي او واحد البخي للشركه، والشركه تعطيها ترجع لها الكريدي ديالها بليس لي زانديغي. يعني ف اي شركه لابد لها يكون عندها كونت بنكير باش تقوم بالمعاملات الماليه ديالها. اذا فلا بنك هي واحد شريك اساسي لاي مقاوله او اي شركه. لا propriétaire ce sont les actionnaires. les propriétaires هما المالكين تاع الشركه. اي les actionnaires اي الناس المساهمين في راس المال، الناس اللي حاطين الفلوس في ديك الشركه، فهم بطبيعه الحال مشاركين فيها. اذا فهم مالين الشركه، اي انهم مشاركين او لهم دور او شراكه مباشره، ماشي بحال بلا شنا ليطا عندها شركه. هنا عندنا واحد الشيما تتمثل لينا كاع لي بارتنير اللي كاينين عند لونتربريز. اذا فاول واحد عندنا هو لا بنك، حيث ان لا بنك تعطي الشركه او تعطي لونتربريز ان بخي، و لونتربريز ترد لها البخي ديالها بليس لي زانتيغي اي زائد الفوائد. عندنا ثاني حاجه الفورنيسور تعطي لونتربريز بيان اي سيرفيس، اي تعطيها واحد البرودوي ام اس او سيرفيس، و لونتربريز تعطي البايمون اي تخلص الفورنيسور ديالها. و تروازيام هو لو كليون، بحيث ان حتى لونتربريز تعطي للكليون البيان السيرفيس، والكليون تعطي البايمون اي انا تخلص الشركه. ثالث حاجه او عفوا رابع حاجه هو لي بيرسونيل اي السالاري ديال لونتربريز، اي ان تعطي لو طرافاي الشركه والشركه تخلص تعطي الريمونيراسيون. سادس حاجه عرفنا ليطا تعطي الدولة تعطي لونتربريز لي سيرفيس اللي قلنا مثلا سيكوريتي اي لانفراستركتور، و لونتربريز تعطي الدولة لامبو الضريبة. واخيرا لاسوسي هما اللي قلنا الناس اللي عندهم تحط راس المال، اي مالين الشركة تعطيو الشركة تعطيو لي زابور اي تعطيو الفلوس، وهي تعطيهم الارباح اللي هي الديفيدوند، يعني تعطيهم الارباح في كل عام. اذا هنا من عرفنا شنو هو الدور ديال او شنو هي لا ديفينيسيون ديال لونتربريز اي سي بارتنير، وعرفنا لاكتيفيتي و لي فونكسيون ديال لونتربريز. غندوزو نشوفو شنو هي لا كونطابيليتي، لا ديفينيسيون ديالها اي le rôle de l'entreprise, le rôle de la comptabilité générale. Donc, la comptabilité générale, qu'est-ce que la comptabilité générale? La comptabilité générale est un système d'organisation de l'information financière permettant de saisir, classer, enregistrer les données de base chiffrées et de fournir, après traitement approprié, un ensemble d'informations destinées
aux différents utilisateurs. إذن l'entreprise la comptabilité هي جينيرال، هي واحد النظام تسمح لنا اننا تندخلو او تنونغيستريو او تنرتبو كاع المعلومات الماليه اللي عندها علاقه بلونتربريز مع سي بارتنير. اي معاملات تجاريه كانت مع الشركه والفورنيسور، الشركه ولي كليون، الشركه et les banques، الشركة et l'État، الشركة et les personnels، تنقومو ناخدو هاد المعلومات كاملين وتنشدوهم، تنكلاسيوهم، تنرتبوهم وتندخلوهم في واحد لوجيسيال باش يمكن لنا من بعد نديرو لهم تريتمون، يمكن لنا من بعد نعالجوهم عاوتاني ويعطيونا لي دوني او يعطيونا لي طابلو اللي غادي نحتاجوهم. مثلا يعطينا الفيلون اللي غادي نشوفو في الحصه الجايه مثلا، او يعطينا السي بي سي، او يعطينا مجموعه من الطابلوات اللي تنحتاجهم او نيفو دو لا كونطابيليتي. اذا فلا كونطابيليتي هي واحد النظام تسمح لنا اننا نجمعوا كاع هاد المعلومات اللي عندهم علاقه باللي بارتنير ديال الشركه، مثلا البارتنير في ليطا، الفورنيسور، الكليون، البيرسونيل، لي زاسوسيي، كلهم هاد كاع المعلومات اللي عندهم علاقه، اي معلومات الماليه اللي عندهم علاقه مع الشركه وهاد لي بارتنير كنشدوهم وتنجمعوهم وتنكلاسيهم، اي حاجه ترتبهم وتندخلهم في اللوجيسيال باش يمكن من بعد نطريطوهم او يمكن من بعد نقادوهم على حساب اش خاصنا حنايا. اذا هنا اش قال لك après traiter à propriété un ensemble d'informations destinées à différents utilisateurs، اننا من تنصايبوا نجمعوا هاد المعلومات وتنحطوهم توليو من بعد اننا على حساب اش بغينا نصايبوا بهم، واش خاصنا نصايبوا سي بي سي، خاصنا نصايبوا البيرو، علاش خاصنا على حساب داكشي اللي خاصنا. rôle de la comptabilité générale. اذا instrument de gestion هي واحد أداة تتسير، أي أنها تتبين لنا شنو على لونتربريز وشنو اللي ليها، تتبين لنا أن مثلا الفورنيسور تيتسالنا، حنا تنسالو هاد الكليان، لا بونك تتسالنا هادي، أي أنها تعطينا الحالة العامة ديال الشركة، من بعد تيمكن لنا أننا نجيستيونيو أو أننا نسيرو الشركة بواحد الطريقة جيدة. ان موين دو بروف اونتر كوميرسيون اي اون جيستيس هي واحد أداة تمثل أو أن أداة جيستيس مثلا قدام لا جيستيس، قدام مثلا شي فورنيسور جا قال لنا ما خلصتينيش، تنقول ليه لا خلصتك، ها لي فاكتور، ها لي زيكولوجي كونطابل، ها هما لي دوكيومون اللي تيبثلو لنا بكون ان بروف. moyen d'information des associés et épargnants des salariés هي واحد كيما قلنا واحد موين دانفورماسيون تبين لينا شنو لي زانفورماسيون اللي عندهم علاقه بلي زاسوسيي وعندهم علاقه بالسالاري. مثلا ان موين ديتيرميني لاسيت لي بليزيور دامبو هي واحد الاداه تسمح لنا باننا نخرجوا مجموعه من الضرائب. مثلا يمكن تساعدنا باش نخرجوا لا تيفيا، تساعدنا باش نخرجوا ليير امبو سور ريفوني، تساعدنا باش نخرجوا لياس نابو سور سوسيتي. هاد مجموعه الضرائب تساعدنا الكونطابيلتي جينيرال اننا باش نصايبوها باش نخرجوا هاد الضرائب، نخرجوا شحال غادي نخلصوا الدوله. ان élément de base pour l'agrégation de données macroéconomiques. اذا فهي واحد الاداه او واحد لا باز اللي تمثل لنا العلاقه مع ماكرو ايكونومي، اي العلاقه مع لي فورنيسور، العلاقه مع لي كليون، العلاقه مع لا بنك، العلاقه مع ليطا، اي ان تبين لنا شنو لينا وشنو علينا. هذه هي لا كونطابيل او لو رول ديال الكونطابيلتي جينيرال. اذا كيما شفتوا شفنا اولا في هذا الكور ديفينيسيون ديال لونتربريز، شفنا بعض المصطلحات اللي حاولنا نشرحوهم ونفهموهم في هذه الحصه ان شاء الله.
فهمنا شنو هي لا كونطابيلتي جينيرال، فهمنا شنو هو لو رول ديالها، وفهمنا شنو هي لونتربريز، شنو لي زاكتيف ديال لونتربريز، شنو هما لي بارتنير، شنو هما لي فونكسيون ديال لونتربريز. فهاد المفاهيم بحد ما هي تتبان انها تيوريك، اي انها سهله، بحد اي انها مهمه، بحيث ان اول حاجه فهي لا باز ديال الكونطابيلتي جينيرال لان فيها معلومات جيده. ثاني حاجه ان ان شاء الله بعد ما تاخذوا الدبلوم وتدخلوا لي كونكور، فلي كونكور تيكون اغلى بزاف فيه او نيفو تيوريك، اي انهم تيسولوا في هادشي، شنو هي لونتربريز، شنو هي الغول ديالها، شنو هما لي زاكتيفيتي، شنو هما لي بارتنير، شنو هي الكونطابيلتي جينيرال، شنو هو لو غول. هادو كلهم تيدخلوا تيكونوا في لي كونكور، او حتى ما غادي تشوفوا لي كونترول اللي غديروا في القسم، او غتشوفوا لي باساج، او تشوفوا مثلا لي زو اف ام، غتلقاو واحد البارتي ديال التيوريك ضروري خصها تكون فيها امور، تكون فيها واحد 20 او 20 نقطه او 10 نقاط تكون لا تيوريك. فهي حاجه مهمه. نتمنى انني نكون توفقت باش نشرح لكم هاد اول درس، وان شاء الله نشوفكم في الحصه الجايه في دوزيام حلقه يعني نهضروا فيها على لو بيلون. ما تنساوش اخواني تشجعونا بجيم وابوني في لاشين ديالنا باش ان شاء الله ديما نعطيكم الجديد، ونكملوا معاكم في هاد الحصص ان شاء الله، وفي هاد الدروس. وان شاء الله نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد الحصه، والسلام عليكم.